ومن هذا المنبر قررت انه نحضر تيك توك. يا كيفاه؟ شنو؟ 20 موقع واحد اخر. تيك توك ما كاش. شو نقلبوه؟ وين نغني على قلبي انا شو صبار. بدو نصورهم ومن بعد وصلوا جامي يردونا تيك توك. الواهي نزلنا تيك توك انت دايرين كيفاش نغني انا دوكا. زدت عليها خوتي على بالي. قبل ما نبدا الفيديو خوتي ديروا لنا j'aime، abonner، خلونا نوصلوا هذا الفيديو 50 j'aime، خلونا نوصلوا ل 10K قبل ما يخلص العام يا خوتي، عاونونا. عزيزي الجزائري، تخيل انه انت راك عايش في الفقر والبطالة وكل الامور السيئة والغير جيدة في هذه الحياة، ومن بعد فجاة يقولوا لك ما كاش تيك توك، ما كاش يوتيوب، ما كاش انستغرام. هذا سوا سوا واش صرا في النيبال. الا ما على بالكمش، النيبال قبل سمانه قالوا لا، خرجوا هذا القرار انهم راح ينحوا ال social media complet، تتضمن اكبر المنصات في ال social media اليوم، تيك توك، يوتيوب، انستغرام و23 منصة واحدة اخرى. المشكلة انه واش صرا موراها، c'est que صرات واحد الضجة اعلاميه، خرجوا الشعب في مظاهرات، الاف من الناس خرجوا يتظاهروا contre السياسيين ومسؤولي الدولة. بصح المشكلة ماشي على جال تيك توك ويوتيوب برك. لو كان نروحو نشوفو النيبال كان عندهم problème كبير، كانوا عايشين في طبقية بزاف كبيره، حيث انه لو كان نشوف ابناء الوزراء عندهم الحياة الرفاهية، اللامبورغيني، الفيراريز، الحياة الجميله، القصور منه، ومن بعد directement ما كاش طبقه متوسطه، directement تروح تشوف طبقه، كاين طبقه فقيرة اللي راهي عايشه الذل في النيبال، حيث انه لاسباب غير معروفة بين قوسين الفساد كاين نسبه بطاله عالية اللي وصلت ل 20%، نسبه الفقر واصله لعدد كبير، ما نقدرش نقول لكم parce que ما عنديش احصائيات وسوا. ال problème الشعب كان يشوف باللي هما راهم عايشين الذل والفقر والعفايس اللي ماشي ملاح، والطبقات العليا راهم عايشين الرفاهيه، ويشوف الفرق بين الطبقات، شو يشوف التميز هذا اللي عند الناس واللي عند الوزراء، ويشوفوا بلي راهم يدوا لهم دراهم. خرجوا واحد les vidéos انه النيباليين ولا الوزارة النيباليه رفعت الرواتب تاع المسؤولين، وهاد العفسة خلاهم يفرحوا في المجلس، بلا ما نهضروا على الفساد الاخلاقي اللي كان صاري تما. ومن بعد وهكا فجاة بدون اي سبب قال لك النيبال راح ينحيوا ال social media لاسباب انه هاد المواقع تاع ال social media ماهيش تخضع لقواعد النيبال. what the hell. الحقيقة انه لا لا ماشي هكا. في النيبال كانوا نشروا واحد الامور contre الدوله، par exemple واحد الخطاب لواحد التلميذ كان ينتشر في هذيك ال période. خاوتي اسمعوا هذا الخطاب تاع صابونه. Today I stand here with the dream of building a new Nepal, with a fire of hope and passion burning within me. But my heart is heavy because this dream seems to be slipping away. Will we change the fate of this nation or will we let it remain in shackles? King Birendra once said, even if I die, shall my country live on? المهم خاوتي، وش حكايتها؟ ماشي حكايتها انهم مش متابعين قواعد النيبال ولا نظام النيبال تاع 2023. لا لا، الحقيقة انه النيباليين في ال social media كانوا يعبروا على صوتهم اللي هو انه contre الدولة ولا فايس لازم يديروها والجرائم لازم يديروها، so قرروا بكل بساطة انهم يحضروا ال social media، parce que بكل بساطة الصوت تاع ال social media هذا كان يقدر يوصل للعالمية وراح يسبب مشاكل للحكومة النيباليه، وهاد العفايس راح تؤدي العفسة اللي صارت دوكا. بكل بساطة حكومة جديده، حياة جديده، كل جديد، كام يبدلوهم directement. الحكومة النيباليه كي شافوا هاد العفسة حسبت لهم بلي كان يرجعوا ال social media خلاص راح تخلص هاد المظاهرات، واحد ما حيزيد يخرج ويريحوا للدار، يعاودوا يتبعوا اسلام النمس. هنا ال problème المتظاهرين ما كانوش اشباه اسلام النمس، directement ما حبسوش المظاهرات، زادوا عليها. قال لك حنايا شفنا باللي كي رانا نديروا مظاهرات وانا نخربوا في هاد الامور نتوما راكم تسمعونا، تسمى لو كان نديروا مظاهرات ونخربوا الامور باش ندوا حقنا تمدوا لنا حقنا. هكا خموما. so زادوا كملوا المظاهرات، راحوا يحرقوا الكونغرس ولا عن باليش انا واش يسموه عندهم، حرقوا دين يماه، راحوا جبدوا مرت وزير برا وحرقوها، راحوا حكموا واحد من وزراء رئيس الوزراء جراو موراه برا هكا في واحد الوادي هو بال underwear تاعو. يا واحد العفايس bizarre يا اخو، حق الله غير فايس يخوف شريكي. انا نشوف بلي من حقهم النيباليين انه يديروا هاد العفسة، parce que الوضع كان لا يطاق انك تشوف وليد وزير عنده دراهم وعنده طوموبيل في عمره 19 سنة ولا 18 سنة ولا حتى تحت السن القانوني اللي هو 17 سنه، وانت حرفيا. حرفيا ما تلقاش واش تدخل داركم، ماكله، ما كاش خدمه، ما كان والو، عفسه بزاف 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 الدور. الا ما على بالكمش، النيباليين تاني اقتحموا بيوت هاد الناس وبداو يطردقوا بهم بالقرعة تاع الغاز. خاوتي، يحكموا قرعه تاع غاز يرموها لداخل، راهي لهبت. هاد العفايس bizarre خاوتي، شغل عفايس تولي تقول شنو هاد الشعب يا خو، لا تولي تقول ما باش est-ce que تقول ما شاء الله، شغل كي عندهم هاد الشجاعة والقوه انهم يدافعوا على بلادهم وهاد العفايس كامل، ولا تقول what the shit، هادو مخربين مفسدين. هي لو كان جيت تخمم فيها، ما كاش حاجة تديها بطريقة سلمية 100%، parce que هما اصلا كي داروا تظاهرات مع الاول كانت سلميه، ما كانوا يديروا والو حتى وين قتلوا 14 واحد. t'imagines بلي الشرطة النيباليه على جال مظاهرات تاع social media راحوا قتلوا عباد؟ كيفاه؟ دوك يجوني عباد يقولوا لي علاش ما دخلوش الجيش وما نباليش. الجيش دخل، بصح من بعد لقى بلي المسؤولين كامل داو السقله والدق وبعدوا على المناصب تاعهم. شغل علاه واش يديفوندي دوكا؟ ما كاش مسؤول يديفوندي عليه الجيش حاليا، ما راهو يديفوندي على الشعب، that's it، راهو يديفوندي على الشعب. كانوا هاد الفيديوهات يخلوك تحس بلي راك تشوف في GTA يا خاوتي، اقسم بالله. فيديو تاع واحد الوزير نيبالي هارب هليكوبتر. لا هاد العفايس bizarre خاوتي، ما فهمتش كيفاش هاد الخبر مازال ما لحقش الجزائر والجزائريين. والله يا شغل bizarre خاوتي. كان هاد البريطاني تما ولا vrai vrai ضحكني و vrai دار l'affaire خاوتي. راح للرحلة لنيبال، قال لك ولا غير نروح نضربها لنيبال parce que عندهم هاد البلايص شابين. قال لك ولا غير نروح نضربها طلة لتما. ايا راه ضرب طلة لتما، لقى المظاهرات خاوتي. النهار الاول تاع المظاهرات كانوا تما، بداو يسقسيوه شحال عندك وانت في النيبال، ما باش اللي يسقسي يقولوا عندي نهار واحد، راك فاهم. سيدو لا مشهور برك هاد المظاهرات تاع النيبال راهم خارجين. يا والله content بزاف شباب لو كان تروحوا تشوفوا. هي شو صار حاليا؟ انه كان وحده قاضيه راهي شاده منصب رئيس الوزراء في النيبال. كان بزاف امور لتعيين حكومة جديده، و tellement هاد ال problème شغل ولا عفسه bizarre، شغل what ال generation Z هادو ما داروا عفايس bizarre، اللي انا من generation Z، باش واحد ما يقول لي بلا نهين فينا ولا نباليش انايا. راحوا داروا تصويتات على الرئاسة في Discord خاوتي. imagine تفتح Discord اللي مدارين نوتيليزيوه باش زعما نلعبوا مع صحابنا، شغل نلعب ونهضر مع صاحبي au même temps في Discord. imaginez ولا بلاصة تعين فيها رئيس ولا رئيس وزراء ولا رئيس دوله، like وين لحقنا يا اخو؟ وين لحقوا النيبالي؟ shit. المهم خوتي، هذا واش راه صاري في النيبال. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش t'abonner، دير j'aime. كان معكم سامي، وان شاء الله ما تصراش اللعبة في بلادنا تاع النيبال، فاهم؟ ان شاء الله ما تصراش. و yeah، peace out. كان معكم سامي، peace out.